السلام عليكم. اليوم نهضروا على الحلقه الاولى ديال سوبر دراغون بول هيروز. دوك لاني بروموسيونيل اللي خرجت بانداي ولا طوي فهاد لا سيمين. منين ما درنا واحد لا ريفيو من اللي سال دراغون بول سوبر، الاكثريه ديال لي فان تلفوا ما بقاو عارفين فين يتفرجوا، ولينا بحال ديك الفان اللي يتيم ما لقينا فين فوالا، ما لقينا فين نمشيو، ما لقينا فين نتفرجوا، ما لقينا فين باش نشدوا السول. دوك ملي سال دراغون بول سوبر كاع لي فان بلوز او موان طلع لهم الدم، فوالا ناري لحد 3 ناري مبقيناش هادي ناري كدا، خاصنا اون سيري دراغون بول باش نشدوا بها الوقت وباش نعرفوا لا سويت دو ليستوار. واخا لا سيري دراغون بول سوبر ما كانش شي حاجه، مي كوميم سا ريست دو دراغون بول والفان بيس ديالو راه طالعه بزاف. دونك سوبر دراغون بول هيروز تانونسا في هاد لا بيريود ولي فان كانوا تيتسناو شي حاجه، دونك هادو ولا تيتسنى منه بزاف فوالا، ولا تيتسنى منه شي حوايج واعره، شي حوايج اللي قدروا لقاوها في انانيم دراغون بول. المشكل على انه ملي خرج هاد الانيم هذا عرفنا على انه ديجا 8 دقائق ماشي 25 دقيقه، و لي زيفينمون كانوا مسارعين بزاف. ما نقول لك شي حاجه عاديه، علاش حنا لي فان واحد اللحظه ولينا تنتسناو من سوبر دراغون بول هيروز اكثر من داكشي اللي نورمالمون خاصو يعطيه. علاش؟ حيت سي ان انيم بروموسيونيل تيدير لا بوبليسيتي ديال واحد الجو دو كارت اللي كاين في الجابون. سي فيدير كو لانيم خارج على قبل اشهار ديال لو جو، ماشي على قبل لانيم. دونك هنا خصنا نفهموا هذا المعطى مزيان. دونك ابخي غنهضروا على الحلقه واش كاين فيها. هي كما قلت لك 8 دقائق ما يمكنش انك دير فيها بزاف ديال الحوايج، وسيتو على ان لي زيفينمون كانوا مسارعين بواحد الطريقه اللي زعما الريتم مهزوز. شويه تلقى راسك هنا، شويه تلقى راسك لهيه. كيفاش وعلاش داكشي ما تقالش. نعطيك مثال. دونك في الاول تيبينوا لينا فيجيتا وغوكو ضاربين ضد ويس، دونك كوميتون ان اونترينمون في لا بلانيت ديال الفيروس. واحد اللحظه تتبان لك ماي جايه ما عرفت منين، فوالا كيفاش جات ما عرفت، فوالا العلم لله. وات شويه تيبان لك فوجا، وهاد خونا هذا هو ما عرفناش كيفاش جا، ولا هو جا في البلاصه قال لهم انا نسحب ترانكس وطاح في مشكل وكذا وخصنا نمشيو نعتقوه هنا وهادشي كامل ما عرفناش كيفاش جرى اصلا. داكشي بحال قلتي تحط لك في البلاصه انت تبغي تطرح السؤال، يلا تتقول راسك واقيلا نسول راسي ونقلب منين هادشي، تلقى راسك وصلتي للمرحله الثانيه ديال الحلقه في ديك لا بلانيت بريزون. جا عندهم فو قال لهم على ان ترانكس طاح في مشكل وانه تحبس في واحد لا بلانيت بريزون لي كوميم لو ديزاين ديالها واعره حقيقه. كيفاش على انهم لي بلانيت مشدودين بديك السلسله وديك القفل الوسط، زعما كوميم اون تيرم دو ديزاين سي دو بو الفول دير. دونك ملي جا شرح لهم فو اصلا ملي تشوف كمارتو تعرف هاد خونا ما منوش، تعرف شي حاجه وراه شي بلان ماشي هو هذاك، فهمتي؟ وفيجيتا شمشم منه شي حاجه. بيو تو يو اوتوكو كيني ناري ماسو. انت راجل وراجل وتعرف الهضره ديال الرجال. تبعوه فوالا، ما سولو ما قالوا علاش وكيفاش، سيبان لهم السيد مخبي شي لعيبه وتبعوه هانيه، فهمتي؟ ديك اللقطه ديال ماشي مشكل، نمشيو معاك نمشيو ما سولوش. وصلوا لهذيك لابلانيت بريزون فين كاين زعما ترانكس. اول حاجه الناس يلا وقفوا، فهمتي؟ يلا انت وقفتي معاهم، يلا تشوف القضيه. تبان لك واحد خونا جاي، انا ملي شفتو قلت داكشي دير هنا صدق هو زينوغوكو. فوالا زينوغوكو اللي كاين في ديك تايم باترول اللي خدامه كوميتون لا بوليس دو طون اكسيتيرا اكسيتيرا. نتوما راه عارفين. اول حاجه دار لا ترانسفورماسيون سوبر سايجين 4، لا اون ترانسفورماسيون لي ستيلي. الاخر تا هو غوكو ملي قشعو فهمتي دار سوبر سايجين بلو، بداو تيضاربوا. لو كومبا اصلا كان قصير باش يلا ما تمتعش به. واحد لي كامياميا طلقوهم حازقين في الاخر. واش هذيك كامياميا دي سوبر سايجين 4 سوبر سايجين بلو؟ انا بحال يا مشاو كلين مضاربين واقيلا، تا كامياميا ما دارتها بجاقيه تمشي صافي. حتى لي في ديال هذيك لا بويسونس ديال هاد لي دو ترانسفورماسيون ما حسيناش بهم. زيدك على ان هاد لو كومبا كوميتون دي فان سيرفيس، حيت كوم جو لي دي راه تتبقى هاد الانيم غير واحد لا بوبليسيتي ديال واحد الجو، دونك خاصك تفهم ونتفاهموا مع هاد القضيه. ولكن كوميم كنا تنتسناو شي كومبا يكون
وهكذا وهادي ماشي عاوتاني دغيا تزربوا عليه. وكزينو غوكو حقيقه بان احسن من الغوكو ديالنا حنا. دونك هذاك لو غوكو اللي جاي من لا تايم لاين ديالنا حنا تيبان لك او موان كزينو غوكو واحد الشخص اول حاجه اللي بوزي كالم تيفكر باداس كاريزماتيك سيد بيخدم راسو فوالا تيعرف ياناليزي لي شوز بالاخر بغى يخدم بهذوك لي كامياميا باش يشوف واش يقدر يهرب من داك ليسباس. دونك تيبان لك السيد كاين بحال هذاك هو الغوكو اللي بغينا هذاك هو الغوكو اللي كنا تنطالبوا به ملي بدا دراغون بول سوبر الى اخره. دونك هذاك ماشي داك الغوكو المبرهش المبعلك اللي شنا وشتو فوالا واخا كان عزيز علينا بالفعل حيت تيبقى سون غوكو اوني توس دي فان ولكن او موان عندنا الحق نطالبوا بداك الغوكو اللي تيفكرنا شويه بغوكو ديال دراغون بول زد كان واعر بزاف سيريو كان فيه الضحك. النقطه الاخرى هو انه ملي سال الكومبا وهي عجبه ما كناش نتسناو زعما قال لك فو انا هو مول هذا الشيء وانا اللي درت لكم هذا القالب وجمعتكم هنا باش يلا تضاربوا جمعتها كاع هذوك الخاسرين الخايبين المشرملين اللي كاينين في هاد لي تايم لاين ولي ديمونسيون باش يضربوا ليا في هاد لابلانيت علاش وكيفاش صافي انت فوالا خليتهم لك. دراغون بول هيروز باش زوين تيعطيك ليفيرمون تيقول لك تخيل داكشي اللي وراه فهمتي تعطيك لا ليبرتي باش تخيل زعما تبارك الله عليهم بانداي ولا طوي ما عندي ما تسالكم بعدا باغي تهزوا النيفو ديال لايفون تبارك الله مشاكل. دوك ملي جا قال لك على ان انا مول هذا الشيء وكذا كذا غبر قبل ما يمشي قال لهم خاصكم تجمعوا لي دراغون بول باش يلا تخرجوا من هنا. لقينا على ان كزينو غوكو ديجا عنده دراغون بول ديال نجمه وحده. هنا كوميم سيتي بيان لو فينا نجمع لي فيلان ونجمع الواعرين و ميم طون نعطيهم واحد لو بوت اللي فوالا تنضرب باش نمشي من هنا. كيفاش جاب هذوك لي دراغون بول والبرانات والاشواش دونك عاوتاني تخيلهم من عند راسك فهمتي هذيك اللقطه ديال بلا ما تصدعهم مساكن هما ما عندهمش الوقت. هاد لو في هذا اصلا زوين انا تيربط هذا الشيء باللو ميت ديال دراغون بول ان كاينه واحد العلاقه مع هذوك لو ميت فونداتور دي دراغون بول سكي لي دراغون بول لو فو لو دراغون انا شينغون وتاع وما عندنا واحد لو فيلان عندنا واحد ليسباس عندنا واحد الاشخاص وعندنا واحد هذا. دونك اون تيرم ديستوار لا محطوط مزيان ماشي واحد ديستوار اللي واعره بزاف مي كوميم تيبان لك كاينه واحد لا ستركتور ناراتيف تابعها تيبان لك كلشي باين كذا ماشي شي بلانات ماشي هما ايبا زوين هاد لاك كذا هو تيطرح لك عاوتاني تساؤلات اخرى تقدر تمشي وتصور راسك فيهم وكذا. انا جو بونس كو هاد القصه بالذات ماشي شي قصه واعره مي كنت تعطى ليها زعما لي ريسورس باش دار ارك نيت انيم داخله في الانيم ديال دراغون بول سوبر يحيدوا زعما داك كولور وداكشي اللي جايين من الافلام ويخليو غير لي بيرسوناج ديال لا سيري كامل. جو بونس كان يخرج هاد الارك مزيان سورتو هذيك لا بريزون ديزاين ديالها زوين نقدروا نهضروا على ديمونسيون ديالها ديال لونيفير ديالها. دونك كاين واحد لي بيست بزاف تهضر عليهم ديستوار عامه ما بيهاش تقدر دير بها شي حاجه زوينه الا كان عندك الوقت. 8 دقائق صعيب باش دير الا كانت ولا حلقه فيها 8 دقائق صعيب. دونك في الاخر تيبان لينا ترانكس كان مشدود خرج بحال هكا لقى واحد لو موند باغي يهرب من تما ويتلاقى لينا مع كولور. دونك سيتي اون بون سوربريز على ان كولور يكون وحتى في الاخر ملي تيبان لينا على ان فو جالس في هذاك لا سال دو سيرفيونس يشوف لي زيكرون داكشي. دونك تيبان لينا بوجاك وكين كولد je pense ils كانوا في l'écran. Ça veut dire que كاينين في هاد لا بلان بريزون كاينين دوطخ بيرسوناج جايين من الافلام دونك كي نو سون با كانون مي عندهم واحد لو كاريزم دوك لي بيرسوناج اللي شاك فان ديال دراغون بول عارفهم. خير المطاف تيبان لينا هذاك لو سوبر سايجين ماليفيك اللي تفكرنا شويه ببرولي ماشي من ناحيه ديال الديزاين مي سيرتو من لي زيو ديك الجعله ديالو اكسيتيرا. دونك كاين شي حاجه تقدر تسنى شي حاجه ولكن ما تسناوش بزاف. هذا هو المعنى ديال هذه القضيه انا ما تسناش من سوبر دراغون بول هيروز كثر من داكشي اللي يقدر يعطيك. نتمنى هاد لا ريفيو تكون عجباتكم. ما تنساوش لو بارطاج اساي دو بارطاجي لا فيديو جو بونس كو لو بارطاج يعاوننا بزاف. دونك حاولوا او موان تعاونونا افيك ان بارطاج دي لايك اكسيتيرا. هادشي اللي عجبكم لو كونتوني ما عجبكمش لو كونتوني قولوه في الكومونتير. vous êtes libre de faire ce que vous voulez. تهلاو ليا فريسكم بزاف والله يعاونكم.